السلام عليكم، مرحبا ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما خاصكم حتى خير ان شاء الله. ونبداو بالصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم امين يا رب العالمين. المهم الحب ديالي ندير معكم بهاد الوصفة كتجي رائعة ولذيذه بزاف. المهم لو بغيتو تشوفوا كيفاش صايبناها ان شاء الله غادي نحطها لكم في القناة، دخلوا شوفوها، ما تنساونيش من like ومن abonner وبارطاجيو مع الحب ديالكم، وشكرا لكم بزاف. الى الفيديو اللاحق.